السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من هذا الميني كورس اللي قلنا على لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي في بي اش بي. فسبق وزدنا الكونستركتور كيف شفنا، وسبق وزدنا هنايا لي فونكسيون و لي بروبرتيز. فكيف شفنا هنايا عطينا يعني قلنا بانه اون فوا كان اكزيكوتي انا ولا كان انستونسي لوبجي من لا كلاس اللي هي هالو، فاوتوماتيكيا كيتنفذ هذا الكود هذا. فمثلا نقدروا حنا نجيو نحيدو هذا الكود هذا اللي زدنا هنايا، ونجيو نزيدو هنايا داخل الفاريابل واحد اخرى نسميوها هالو، يعني داخل الكونستركتور غنقول بان ديس هالو ايكالا هالو. فدابا انا خصني اون فوا يعني نانستونسي لوبجي من الكلاس اللي هي هالو، فخصني نعطي الفاريابل اللي غادي تاخدها هاد هالو هادي ولا القيمه. فاذا لاحظتي هنا بانه ولات هادي سينيالي بالاحمر كيقولك expected one argument found 0، يعني خص ضروري ما نحط بارامتر اللي عندي هنايا حيت انا ما زيدتش البارامتر. فإلا جينا لهنا ودرنا هكذا وقلنا فروم، لا حيدنا هاد زدنا هكذا وبلاصة ما نديرو فروم كونستراكت نقولو فروم اوبجيكت، يعني فاش كريينا لوبجي غادي نعاودو نيكزيكوتيو مرة أخرى ونشوفو شنو غيعطينا. فانت كيف كتشوف هالو وورد فروم اوبجيكت. دابا انا فاش كنكري لوبجي خصني ضروري نصيفط البارامتر اللي كيمشي لهاد هالو هادي. دابا كيف شفنا قبل فعندي كما قلنا عندي بابليك، كما قلنا يعني لاكسي كيكون الفاريابل هالو، فكيكون يعني كيكون اوتوماتيكيا، يعني كيكون اكسي ماشي اوتوماتيكي، لاني اكسي من كاع لي كلاس الاخرين. فاي كلاس كانت عندي هنا فممكن انه يكون لاكسي لهاد الفاريابل اللي هي بابليك لا هي لا الفانكشن، حيت هما بابليك. فالكونستركتور كيكون ديما بابليك حيت فاش نكري لوبجي ضروري ما خصو يكون بابليك. فنفترضوا مثلا انني جيت انا لهنايا ورديت هادي سميتها برايفيت. فإلا ردينا دابا برايفيت، فبرايفيت شنو كتعني؟ كتعني بان لاكسي لهاد الفاريابل اللي هي هالو ففقط من داخل الكلاس اللي هي هالو. فإلا كان لاكسي من برا لا كلاس فغيعطينا ايرور. فدابا الا جينا اكزيكوتينا ودرنا اكتواليزي فغادي يعطيني نفس النتيجة. علاش عطاني نفس النتيجة؟ حيت انا راني داير لاكسي هنايا ايكو، ولاكسي راه هاد الفونكسيون راه داخل لا كلاس. فهنا يعني داخل الكلاس كيف كتشوف هنايا داخل الكلاس عندي الفونكسيون اللي كتعيط لهاد لاتريبيو هادي، يعني ماشي من خارج الكلاس. فمثلا الا جينا وبغينا نديرو هالو، مثلا بغينا نديرو لاكسي غير الفاريابل اللي هي هالو، وجينا اكزيكوتينا مرة أخرى، فكيف كتشوف دابا قالك كان نوت اكسس برايفيت بروبرتي اللي هي هالو. فما يمكنش يكون عندك لاكسي للبرايفيت بروبرتي اللي هي يعني محمية وكتعتبر بانها يعني لاكسي ليها فقط من داخل الكلاس. فهذا هو الفرق ما بين البرايفيت والبابليك. كاين حاجة اخرى اللي هي بروتكتد. فبالنسبة للبروتكتد فكيكون لاكسي الفاريابل من داخل الكلاس ومن خارجها بالنسبة للكلاس اللي كتإريتي من هاد الكلاس هادي، فمن بعد غادي نشوفوها. فدابا يعني واخا انني نبغي عاوتاني نيكزيكوتي مرة اخرى بروتكتد فغادي يعطيني ايرور حيت هي بروتكتد، فما يمكنش access to protected property. ولكني الا درنا كيف من قبل درنا say hello فغيعطينا. علاش؟ حيت كما قلنا يعني لاكسي كاين من داخل لا كلاس يعني ماشي من خارج لا كلاس. فإلا درنا اكزيكوتي فكيف كتشوف دابا فرجعنا للنتيجة اللي كانت عندنا من قبل. علاش؟ حيت كما قلنا يعني ليكزيكسيون كاينه من داخل لاكسي كاين من داخل لا كلاس.
فهذا ما كان بالنسبه لهذا الفيديو ديال يعني شفنا البروتكتد والبابليك والبرايفيت. فهذا هو الفرق بيناتهم. بابليك فهي بيبليك للجميع، ممكن لاكسي من برا لا كلاس. برايفيت لاكسي غير من داخل لا كلاس. نفس الشيء بالنسبه حتى للفونكسيون كينطبق عليها نفس الشيء. الا رديتها هنا برايفيت فما غاديش يبقى عندي لاكسي لهاد السي هلا وهادي، غيولي لاكسي فقط من داخل لا كلاس، فغيعطيني نفس الشيء. فنفس الشيء كينطبق على الفانكشنز، على لي فونكسيون، نفس الشيء كينطبق عليهم، يعني لا بالنسبه للبروبرتيز ولا بالنسبه للفانكشن. اما الكونستركتور فهو كيبقى دائما بابليك. باش تكري لا كلاس ضروري ما خص الكونستركتور يكون بابليك. فغادي نتوقف هنا ونتلاقاو في جزء قادم.